السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ بخير مزيانين هانيين؟ كنتمنى تكونوا كلكم لاباس بصحه جيده ان شاء الله يا ربي. قلت اليوم نقدم معكم ان شاء الله يا ربي واحد البسبوسه. بسم الله تبارك الله وصلى على النبي. ناخذ 3 هاد البيضات، كاس السكر، واحد فاني، قشور الحامض، بسم الله. خلطوا هاد البيضات والسكر مزيان. نزيدو عليهم كاس الزيت، عندي نفس العبار، كاس السكر كاس الزيت، عبار واحد. كاس الماء، كاس اللي عبرنا به الزيت والسكر عمرو به الماء. اللي بغى يعدلها بالحليب ولا بالتشين ديك الكاس الماء يعوضوه بشي بالمذاق اللي كيعجبو. هنا عندي 2 كيسان السميده ونص. هذا الكاس هذا نيت اللي عبرت به الماء والزيت والسكر، انا غير عملتها في الزلافه وصافي. 2 كيسان ونص سميده رقيقه اللي كنعدلوا بها الحرشه والبسبوسه. هنا خوتي عندي كاس د الطحين حتى هو عندي نفس العبره، غير خويته بزلاف. وجوج خمارات 8 غرام. ما كنعدل معكم هادشي العبار اللي كنعدلو معكم نيشان ان شاء الله يا ربي. الا عدلتوها تصدق لكم البسبوسه ديالكم. كنتمنى اخوتي ان شاء الله يا ربي اللي شاف الفيديو ديالي يشارك معايا كما قلت لكم اخوتي، عملوا لنا جيم وبارطاجيو معنا. وكنشكروا بزاف المتتبعين ديالنا، بزاف اللي كيكتبوا لي التعاليق وكيتابعوني، كنشكرهم بزاف. كنتمنى يكملوا معايا ويدعموني. وشكرا اخوتي، الله يجازيكم بخير، الله يعطيكم ما تمنيتوا في حياتكم. ها انتم اخوتي البسبوسه ديالنا كيفاش جات. ودابا نتوما تشوفوا انا عندي لاطايه دهنتها بالزبده ورشيتها بالسميده. دابا غنخويو البسبوسه ديالنا وندخلوها الفران نيشان. ومي غطيب اخوتي غنوريكم كيفاش جات ان شاء الله يا ربي. انتما اخوتي دابا نعدلوا معكم السيرو اللي غنسقوا به البسبوسه ديالنا. 3 طريفات د الحامض ها هما فينا هما، ونص كاس د السكر، وكاس د الماء، نص كاس السكر كنلقاو معاه كاس ونص د الماء. ردوا السيرو ديالنا على البوطه، ومي غيبدا يغلي نحسبوا له واحد 5 دقائق. المهم كي تشوف بدا يعمل كشكوشه وبدا يختار السيرو ديالنا، وغنقص من ديك الماء غنطفيو عليه ان شاء الله يا رب. هانتوما اخوتي البسبوسه ديالنا طابت تحمرت، جات واعره.
كنتمنى ان شاء الله يا ربي تعجبكم، وسينوني انا غنزينها معاكم ان شاء الله يا ربي. ها السيرو اللي عدلت معاكم، انا السيرو ديالي راه بريد واحد شويه، والكيكه ديالي ولا البسبوسه ديالي باقا سخونه. واما يكون عندكم البسبوسه بارده والسيرو سخون، اما تكون السيرو بارد والبسبوسه سخونه. غنسقيوها معاكم ان شاء الله يا ربي. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، تعملوا لنا جيم وتبارطاجيو مع خوتكم وحبابكم وصحابكم ان شاء الله يا ربي. هانتوما اخوتي نزينوها معكم بالكوك. انا سقيناها ديك كاس ونص د الماء مع كاس مع نص كاس د السكر، بقى لي كاس د السيرو نيشان. نزينوها معكم بالكوك ونقطعوها ان شاء الله يا ربي. بقاو معنا اخوتي تتشوفوها كيفاش جات من داخل. بسم الله. ثم اخوتي حنا نقطعوها. انا البسبوسه ديالي غليظه، بقات لي تقريبا ساعه الا ربع والفران كان عندي على 180 درجه جات واعره اخوتي. كنتمنى تعجبكم هاد البسبوسه وتكتبوا لي في التعاليق وتجربوها معنا ان شاء الله يا ربي. ها انتم اخوتي كيفاش جات البسبوسه ديالنا، والله الا جات واعره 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 واعره. كنتمنى تجربوها ان شاء الله يا ربي. ومن المذاق جا كيحمق. ما شاهدكمش زعما اخوتي المشاهدين، وسمحوا لي بزاف. وكنتمنى اخوتي تكتبوا لي في التعاليق وتبارطاجيو معايا وتعملوا لي جيم وتشاركوا معايا في القناه. الله يجازيكم بخير. وكنشكر المشاهدين ديالي كاملين داخل المغرب وخارج المغرب.